لكن احنا شني نقطة شرطة الغي والثجيل؟ جاوين مشى، انا كلش خايف عليه. اقول لك مدلول بلاك تتقاعد عود شني؟ التقاعد معناته يقعدوه بالبيت. شاو يو راد يوقف. ممنوع ممنوع، يظل قاعد العمر كله على ما يموت. بلاك عم حقه. جا هسه وين نلقاه؟ شوف تلقاه قاعد قوة نقلة بالسلق. كان تقيت تقول عروق بوق. يا بوقه. شنو هي؟ معناتها يا ابويا. يا بوقه. يلا امقينا امشينا. يا بوقه يا بوقي يا بوقه يا بوقي. او القسل وتالي قوياكم. حولك شمالك؟ ماكو شيء. شنو؟ ماكو شيء. اقول لك عمي. إيه؟ تراني زهقت. إيه بالله. إيه كمل. إيه زهق هو. إيه وطقت روحي. إيه بالله. إيه وراح اقتل. إيه اقتل روحي. لبالي اقول لك يا لهنا فرحه عقدة والحجار. ايوه تارسه شليل احجار. لا صدق. ايوه تعاتك عمي او شني ناوية نيه كلش مو زينة من عبا شني كل ساعة تسال عليك. اندهل الغيو اندهل. بلاك انت ما تندى عليه شنو مبحوح حسك. او حيد. يا عم القاوي يجي عم قضيب. قوم اظن سمع منو حيد فرحه هنا وما راد يدخل. شابه يا كرامة خايبة دمشي بلكن الغاوي يهنعه يردش للدير. انا اريد البيت وحدي. اقول رقيه اخذيها منا لا وروح ابوي خليهم يطلقونها هسه. خايبة كن الجوية لا تهابين ولا تخافين. بس اني احلى منها. اسمعي والله من زين راسها هسه انت احلى من جوية. شاشنهي ولا اعطيها ضروسها. يا ابويا وفشلته انا طلعوني تقاعدك يا ابويا. هدوني ولكم. ما ابويا ابويا هدني ولك. ما عندك. ولك هدني. لا ما عندك. ولك الفستان ضيق برجلي هدني. الله عليك هيك صار بيه ضابط صغير عندي احرج قدامه بسبب مشاكل نسابتي. هاي قصة الشلشيم كلها ضيم بضيم. الزلمة هذا تمرمر بدنيته مثل امكم، شافت قهر وعوز وضيم والدور كملها ابوكم. جا هذا المحامي شوكت بيك ما يعرف بالسالفة؟ هي الخاتون ما تدري، تريد المحامي يدري؟ وهسه شلون؟ محلولة ان شاء الله. خايف ليش ما تسكت؟ خله هو يحكي. او بيجي من السفارة. الو زينة زينة شكرا.